السلام عليكم، أهلا وسهلا بأغلى الأميرات. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. بغيت نبدأ فيديو اليوم بذكر الرحمن، هذا الذكر الذي يعتبر حصن للبيت. نعرفوا باللي بيوتنا ولا حتى أنفسنا معرضة للشياطين، وباش نحصنوا أنفسنا وبيوتنا ونبعدوا علينا هذه الشياطين لازم ولابد وأول حاجة اللي هي الذكر، واذكروا الله ذكرا كثيرا. من بينها أذكار الصباح والمساء. كي تنوضي الصباح وانتي تتقهوي مع وليداتك تلقي في تليفونك أذكار الصباح، هكا تعودي نفسك وتعودي أطفالك وبتلقائية تلقي روحك تتذكري. ثاني حاجة عند دخول البيت وانتي داخلة لدارك، بسم الله السلام عليكم. وفي قول الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام: إذا دخل الرجل بيته ذكر الله عند دخوله وعند طعامه، قال الشيطان لأصحابه: لا مبيت لكم ولا عشاء. فإذا لم يذكر الله عند دخوله وعلى طعامه قال الشيطان لأصحابه: أدركتم المبيت والعشاء. جا معناتها كي جاية من برا تحلي الباب وتدخلي، لا سلام لا كلام لا شيطان شي يدير؟ يلغى اصحابه، قال ارواح ليلة دبرنا على ارواحنا وين نباتو وين نتعشو وين نقعدو ورانا لقينا بلاصة. ها راكي دخلتي الشيطان لدارك. بصح كي تجي داخله من برا تحلي الباب، قبل ما تحلي بسم الله تدخلي السلام عليكم، الشيطان شي يدير؟ يقول لاصحابه ما عندنا وين نقعدو اليوم هنا، صاي ذكر اسم الله. حاجة ثالثة سورة البقرة، لازم تقري سورة البقرة. كيفاش تقريها؟ تقريها وتسمعيها لنفسك، يعني ماشي ديريها في التليفون ولا في التلفاز تقعدي تسمعي، لا لازم انتيا تقريها. ونعرفوا فضل سورة البقرة، وان شاء الله الرحمن الرحيم فيديو اخر نذكر لكم كاع الفضل تاع سورة البقرة. وبهذا نقول لكم اللهم املأ بيوتنا بالعفو والعافية، آمين يا رب العالمين. نرجعوا للروتين، وفيديو اليوم راه متنوع كما كم شفتوا معايا. انا بديت نعمر، كنت شريت هادوك يعني اللي كانوا عندي من قبل تهرسولي، وديبانيت بهادو تاع الدهان تاع الوليمة. شوفوا زاجهم شباب بزاف، كنت مديبانيه بيهم. كي لقيت هادو، انا كنت باغية بال support ما لقيتش بال support، شريت هادوك زوج تاع اللي دايرة فيها لاتاي والقهوة، شريتهم وحدهم ودرت لهم هذاك ال support بلا ما لقيت حاجة مليحة. قلت لكم وهادو تاع الدهان دائما انا نخليهم ندير فيهم les pâtes، زاجهم شباب وغليظ ويعني ما تخافيش عليه ما يتهرسش. والحجم انا généralement نشري الحجم متوسط ولا صغير، كما نلقاش متوسط نلقى صغير، والكبيرة كبيرة يعني تعمر لك غاية، ندير فيها les pâtes وتساعدني يعني نستغلوهم مادام راه الزاج تاعهم خشين وشباب، تستغليها يعني ما نقيسوهمش نستغلوهم. عمرتهم، شوفوا واحدة درت فيها المقارون هذا تاع الرسول ومقارون هذاك العادي، زدت عمرت الطعام، زدت عمرت دوك نشوفوا هنايا وراني نعمر. يعني هذه صباح مورا اللي تقهويت، مورا اللي تقهوينا انا شدرت قلت نغتنم الفرصة نعمر شراها عندي ونمسح مسحه خفيفة، هذا نروح لل ménage وكاع. هادو كنت شريتهم، هادو شفتوهم معايا في فيديو تاع المشتريات. هذه الكبيرة خليتها للسكر ومليحه، جاية تاع بلاستيك وترفد غاية. انا السكر ما نشريش، نشري بالقابصه، يعني كل كيلو وحده هكا باش كل ما نحتاج نعمر بالكيلو. هذه تاني عمرت تاني الطعام انا فينا متوسط. شوفوا هذا البواقيل، شوفوا شابين بزاف وما يدوش البلاص. انا تبان لي احسن من اللي تروحي تعاودي تشري، déjà هذه راكي شاريه فيهم الدهان وتعاودي تشري. اللي تبغي دير تدوير ولا غير هذيك البلاع تاعها تنجمي تعاودي تبنتريها. راهم شفتوا كاينين هذوك اللي يديروهم من الفوق، يتباعوا عند اللي يبيعوا لوازم الخياطة، راهم ب les couleurs هكا في ال argent في ال doré في ال noir في ال blanc. وانتيا كل ما انا باغية نخدمهم جاية غير. كل مرة نقول دوك نخدم دوك نخدم، مانيش حريصة شوية في الصوالح هذو تاع التدوير هكا ندير. من بعد كان الحمص كمل لي. شوفوا انا ما نشمخش الحمص كلش، كل مرة نجبد قابصه. كان صايب في الكمال، جبدت قابصه وهنا نبدا نصفي فيها، نشوف كاش نقي فيها، يعني نشوف كاش حبه تكون ضايعة ولا نقلعها باش من بعد ما نديرهاش مع الحمص. مادام يعني نحط نشوف كاش، يعني القابصه الله يبارك خرجت كاع شابه، موالف نقلع بزاف القابصه، قلعت غير هذيك الحبة. ونجيب قدره ندير فيها الماء عادي من الحنفية، وندير لها la levure ونخليها تقعد تبات ليلة كاملة، ونغطيها ونحطها. انا نعاود الحمص، نعاود نطيبه، نعاود نديره في الكيكوطه ونطيبه، نبغوه طايب بالبزاف، بصح كاين بزاف اغلبية غير يشمخوه ويحطوه. ومن بعد كنت درت ثاني الكسوة تتغسل، هنا راهي تغسلت ثاني نقلع فيها باش نديها تتنشى. ونقيت الدار، يعني ما كانتش مسخه الدار، سيقت كاع الدار نقيتها. شوفوا يا généralement تبان لك الدار بلي ماهاش ما راها نقية، بصح كي تبدي تسيقي فيها تلقيها لا اله الا الله محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام، عفوا. فوت كاع للدار كامل. وانا نستعمل يعني في التسياق نستعمل امير، نشري هذاك اللي جاي jaune، ريحته عجبتني تاع الرمال normalement، ولي تستعمل كاش نوعية واحدة اخرى وعجبتها ريحتها وتقعد، هو شباب بصح شتو ما تقعدش ريحتها، يعني غير تكملي ما تبقاش. انا généralement تبقى لي كي نكب في الحوش وتبقى الريحة. بعد عطرت الدار الله الله، ورحت للفطور. فطور كان خفيف على بها نقيت قبل، ومن بعد généralement كي يكون دايرة شي حاجة هكا دايرة ندير الفطور قبل ومن بعد عاد نقي. فطور كان خفيف، كان عندي soupe وزدت حاجة خفيفة. كان البيض محطوط هذا وين جابه لي ستفته ودسيته. وغادي نمروا نخدموا قبل ما نديروا فطور، نخدموا sauce vinaigrette ولا اروع، شابه شابه وبنتها بزاف شابه. وهكا باش ماشي كل مرة تقعدي تحطي خل وزيت وبنينه هاد la sauce. شافيها درت كاس زيت، نص كاس ماء، سنينات توم واحد 3 ولا، وثلاث مغارف خل، مغرف صغيرة موطارد، مغرف صغيرة موطارد. نزيدو، انا مش عارفه وين رحت، نزيدو مغرف كبيرة مايونيز، اللي ما تبغيش مايونيز ما ديرهاش، انا نبغيها في les sauces. مغرف صغيرة سكر، ما غاديش تجي حلوة، تجي بالعكس تجي شابه. مغرف فرماج كبيرة، انا استعملت Mont d'Or، وهذوك les épices تاع السلاطه ماكش عندك عادي، وشوية حب الكحله، وديري المعدنوس لكان كان عندك، انا ما كانش عندي معدنوس، وديري بال bras mixeur ولا هكا بهذا ال hachoir، هي بال bras mixeur احسن، انا bras mixeur راه ضايع لي. ومن بعد وهاي la sauce تاعك واجدة، sauce vinaigrette. شوفوا كي تجي خاطره وتجي شابه وتلقيها واجدة. شادر دروك درتها في القرعة هذه تاع ال vinaigrette، كي نسحق نجبد. قالي واحد شوية كنت استعملته، خليته غير في هذاك الطاس واستعملته. دروك نروحو للسلاطه تاع الباذنجان، سلطة الباذنجان. واحد السلاطه بنتها شابه، انا ما درتش كمية كبيرة، قلت ما غاديش ياكلوها بناتي والزوج، قلت ندير غير كمية قليله وصاي. قلت لكم كان عندي حريره، قلت نزيد نرافقها بهذه السلاطه. ديت باذنجان شويته كما كنتو شفتوا فوق الغاز مباشرة، وديت حبه طوماطيس ثاني شويتها، قشرت الحبة تاع الطوماطيس. شوفوا تجي واحد البنه في الطوماطيس وفي الباذنجان بزاف شابه. وهذه اللي راها في الطبسي هنايا، هذه حبه بطاطا فيتها. قشرت الطوماطيس كاملة. وتجيك شغل تجي فيها بنة الشوا، تجي علامة شابه شابه شابه. يعني جربوها، surtout اللي وليداتهم ما يبغوش الدنجال، جربوها وتشوفوا لا ما ياكلوش. انا مالك كاع ما تدورش بيه، موالف كي نفارسيه ولا نديره في هكا ندير به صوص ما تاكلهاش كاع. كي نفارسيه تقلع la farce وهذاك الدنجال تقيسه، بصح كي درته لهم هكا سلاطه كلاته. قطعت الطماطم، شوفوا قطعوها صغيرة صغيرة باش ياكلوها لكم، كي يشوفوها هكا كبيرة ما ينجموش، ما يبغوش ياكلوها. ومن بعد نزيدها لهذيك الطماطم، نديروها بيها بالماء تاعها، خاطش هذيك الماء هو اللي يدير لنا الصوص. كنت درت انا غير هذيك شوية، من بعد عاودت زدت كاع الحبة. عجبتهم الريحة هكا تاع الدنجال كي كان يتشوى، قال لك ناكلو. من بعد كي شويت كاع الحبة تاع الدنجال عاودت زدت قشرتها، قلعت لها هذاك القشور. وباينه هذه قبل ما نشووهم غادي نغسلوهم، هذه حاجة باينة مفروغ منها، يعني ماشي حتى اللي نهضروا نقولوا نغسلوا الخضرة، نغسلوها نشفوها عاد نديروها تتشوى. شوفوا راها عاد الحبة حامية، انا خرجت لي فيها الزريعه، قلعتها كاع هذيك الزريعه قلعتها على جهة ما ياكلوهاش، على بها قلعتها. ومعليش لا قعدت شوية هكا تاع شوا ولا تجي شابه. هكا ومن بعد ثاني الحبة هذه تاع كي تتقشريها عاودي زيدي قطعيها مرصوات صغار. قسمت الحبة، شوفوا كيفاش خرجت فيها الزريعه. هاي لينا دير معنا ال audio اللي دائما لينا حاضره في الفيديوهات. شوف هذه الزريعه كاع قلعتها، ومام تتقطع لك في ساعة، هي تجي صحية واقتصادية. نعرفوا باللي الدنجال يدي بزاف الزيت، هكا يكون اقتصادي وصحي، حاجة مشوية خير من حاجة المقليه. شوفوا شا خرجت فيها الزريعه، كنت كاع قلعتها، وهذو قطعتهم قطع صغيرة عشوائية. نعاود نزيد نضيفها للطبسي هذاك البطاطا ولا الطماطم، ونجيب تاني نص حبه بصل نقطعها رقيق، ديك تقطعوها رقيقه باش نجمو تاكلوها. البصل كي يكون مقطع رقيق يجي اجمل. تاني ضفت لها، من بعد ملحت، درت شوية تاع ملح، وجبت la sauce vinaigrette اللي خدمناها مع بعض. هيا لا خلطت، كل ما تبغي تخدمي بها خلطيها وديري. درت sauce vinaigrette وشربيها غاية. شوفوا la sauce غنية بالفرماج والمايونيز وكاع بنتها راها شابه، والثوم. انا موالف نشوي تاني معاها الثوم هاد la sauce، نعاود ندير حبات ثوم، بصح مي كنت دايرة ماشي la sauce السلاطه، ومي بصح مي كنت دايرة الثوم في la sauce ما شويتش ما درتش، يعني déjà la sauce فيها بنه الثوم ما بغيتش نزيد. هنا تنجمي تزيدي حبات زيتون، تزيدي الفلفله، تزيدي بيض فايض، لكن الاختيار. نعرفوا باللي هذه اكله صيفية بامتياز وتجي بنتها شابه، déjà غير شكلها يشهي. شهيتكم في الجنة ان شاء الله يا ربي. وكان فطوري حريره مع هاد السلاطه، يعني فطور خفيف ظريف وصحي، والحمد لله يا رب العالمين على النعمة. شوفوا كيفاش تجي في هذيك لاصوص تجي شابه، تشوفوا كيفاش تجي، وبنه تاع البصل تتطلق في لاصوص مع طماطم راها مشوية، والبطاطا نعرفوها غنية عن التعريف. في العشية درت لهم بسكوي، هذا البسكوي شباب البنه تاعها رائعة وحجم عائلي وغني عن التعريف. على قلت لكم غني عن التعريف، déjà راني حاطه الوصفة في القناة. اقتصادي جدا، فيه زوج حبات بيض. كي نقولوا زوج حبات بيض نعرفوا بلي البيض راه غالي، معناتها حنا نبداو نحوسوا على الوصفات الاقتصادية، والحاجة اللي مليحة فيه توجديه ليه، يعني في ساعة يوجد. sauce chocolat شابه تاني بالبزاف. غادي نخليكم الرابط تاع الفيديو هذا في صندوق الوصف اللي تبغي تخدمه ولا تلقى الوصفة. يعني من يقطع لك كمية كبيرة غاية تعشوي به ويبقى لك الغدوه من ذاك. حنا عشوينا وبقى لنا الغدوه من ذاك. كان هذا روتيني اليوم، ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم، ما نكونش هبلتكم بزاف بالهضره. ومرحبا بكم عندي ونورتوني، مازال ما اشتركتش في القناة تشترك، وان شاء الله الفيديو نال اعجابكم. ما تنساونيش بال j'aime. وبلا ما ننسى ما رحبتش بمشتركاتي الجدد، مرحبا بكم حبيباتي، كل وحده باسمها نقولها شرفتيني، اهلا وسهلا بك. ان شاء الله تبقوا دائما متتبعات وفيات للقناة، وخلوا لي داك التعليق الشباب، ونقول لكم تهلوا في رواحكم. سلام.